جونا فسفس. عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. New day, new dream. معكم أحمد بن حسين، première année computer science، and this is Tuni Code. هاك ولا لا؟ هاك تويكا مازلنا في ال playlist متاعنا متاع ال Python، وباش نكملوا الفيديوهات متاع les exercices حتى كي نوصلوا نقراو topics جديدة، وبعد نعاودو نطبقوا عليها ونتعداو ال playlist اللي جاي اللي هي algorithm and DSA، algorithm and data structures. نخدموا les exercices، نفهموا ال problem solving، كيفاش نخمموا في les exercices، كيفاش نحلوا les exercices بطرق مختلفة، وبعد نتعدوا لل networking، وبعد نتعدوا لل programming tools، ونتعدوا ل les bibliothèques، ونتعمقوا بشوية بشوية ونخدموا labs وكذا وكذا. حصيلو نبداو الفيديو متاعنا، ما نطولوش، ديما نطول على العباد، désolé. باهي، l'exercice متاعنا قال: le but de cet exercice est d'assigner à la variable résultat la chaîne de caractères bonjour، je m'appelle Pierre Dupont. معناتها حسب ما نقرو هكا، قال لك en utilisant les variables nom et prénom. عندك nom، عندك prénom و nom. هو الشي يعطيك bonjour، je m'appelle، وانت باش تحطهم. مريقل، easy easy. نجيو لهنا، شنو نعملو؟ نقولوا له اكا ال résultat اللي عندنا égal شنو؟ égal ال résultat القديمة اللي هي bonjour، je m'appelle، خلاها، plus زيدنا عليها espace، plus زيدنا عليها le prénom اللي هو Pierre، plus زيدنا عليها espace اخرى. علاش espace؟ بين لقب والاسم. plus زيدنا عليها ال nom. اجا نشوفوا ايش عنا. مش هكا، هكايا، print résultat. Bonjour، je m'appelle Pierre Dupont. هاك ولا لا؟ باهي، كان نخممو نخدمو بطريقة أخرى، نحن ما فماش طريقة أخرى، الحقيقة ما فماش طريقة أخرى، ما فماش. كان باش يقعد يعمل boucle، شنو باش يعمل boucle؟ لا لا، كان الطريقة هذه تنجم تخدم بها، أسهل طريقة معناتها، فهمتني؟ كانش تولي تلصقهم في variable وحدهم مثلا، والا تزيد l'espace من الاسم واللقب، مثلا تزيد espace لهنا و espace لهنا، تولي تنحي ال plus ات هذوما مثلا، تجي تلانسي تلقاها نفس الحكاية طلعت. لا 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 لا، شقعبتها؟ لحظة. Bonjour كذا، Pierre تاك Dupont. نلانسيوها هاك، bonjour، je m'appelle Pierre Dupont. الفيديو كان خفيف ظريف، فهمتني ولا لا؟ هكا نكونوا كملنا الفيديو متاعنا، شفنا juste concaténation. Share، like، subscribe. كان معكم احمد بن حسين and this is Tuni Code. Peace.